السلام عليكم حبايبي بنات، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله الكل زينين. نبدا فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. حبايب قلبي بنات، اليوم راح اخذكم جولة. حبيت اشوفكم هذا المقطع من الحديقة حتى شوية تتغير همين نفسيتكم، ونبدي فيديونا حبايبي بالجولة ان شاء الله، بالجولة بالسوق. راح اخذكم للزوالي والمفروشات، وبنفس الوقت راح اشوفكم حاجة الف، وبنفس الوقت راح اخذكم راح اروح للسوبر ماركت هم اتسوق. وان شاء الله همين حبيت والله عايدكم كل عام وانتم بخير حبايب قلبي بنات، متابعيني ومشتركيني. ان شاء الله تحقيق الاماني ان شاء الله يا رب العالمين، شيل هذه الغمة من هذه الامة يا الله حبايبي. وراح اروح وياكم جولة. نبدي بسم الله الرحمن الرحيم جولتنا حبايبي. احنا بالسوق، حبيت اشوفكم هذا الديوان وهاي المفروشات، انواع المفروشات مو نوع من السجاد همينه. اشوفكم نوعيات تفيد للبيت، وهاي عجبتني كلش هاي الزولية اللي هو مثل الحصيرة صايرة شلون اللوحة، مرسومة عين. وهاي أنواع وألوان المفروشات حبايبي بنات. طبعا كلكم هاي الشغلات شايفيها وبنفس الوقت تحتاجوها للبيت، وشغلات موجودة. هاي يعني ديوان ألوان عجبتني. المترتين ب40، مترتين طول الديوان 40 زين. والزوالي هذين المفروشات من 25 وصاعد، يعني دين الورا الديوان مكتوبة أسعارهن عليهن، أكو قسم ب30 و25، الاثنين في 3 والثلاثة في 4، كل وحدة مكتوب عليها سعرها. تطلع الاثنين 3 في 4 يعني فوق 45. حبايب قلبي، وإن شاء الله همين بالفيديو الآخر أشوفكم أني شو اشتريت، أسوي لكم فيديو مشتريات يعني بوحدة. حبيت أشارككم هاي الجولة طبعا. وهاي المقابلكم البرتقالي والهاي كلها ام الفرو، يمكن 2.5، والطول مالتها 2، يعني مترتين، ب25 حبايب قلبي. وهاي الزوالي والبردات، هاي زوالي طولانية تتفرش بالاستقبال همينة، حبيت أصورها للبنات البنوتات. وهاي للعروسات، هاي المفروشات السناب. وهاي عجبتني كلش لوحات عبالك هي موزولية. وهاي كوشات اكو وزوالي، هاي زوالي تطلع ب65 هيجي، من هاي اكو التركية واكو السورية وإيرانية. إن شاء الله فيديو الآخر أخذكم للنساجون الشرقيون. وهاي أم الفرو حبايبي، أكو نوعية ب50، وأكو نوعية زوج ب50 وزوج ب25 من هاي العادية. وهذا الفرو هذا سعره 25. حبيت أشارككم حبايبي هذا الفيديو وأشوفكم المفارش مال القنفات، أكو هسه راح التصوير يجي عليها. وأكو مثل الزوالي صايرة صغيرة على قد القنفات، تصير تقريب يعني جهة ومال قنفتين وكرسيين، تقريبا ب15 هيجي شي. وهاي الكاربت هذا شوفه 3 أمتار العرض ماله، تقريبا يصير المتر ب7 عملت عليه. وهاي تصير مفارش على القنفات تقريبا فوق 25 ب30. سألته هذا اللون بقى بس ما عجبني هذا اللون. شغلات حلوة وتفيد. وهنا هاي المفروشات والكاربت والحصير، طبعا عجبتني عبالك لوحة فنية صايرة كلش عجبتني. وهاي البطانية، بطانية هاي مال العرسان، بيها صورة هاي ولد وبنية والورد لابسين يعني زي عرس. هاي البطانية سعرها 30 حبايبي. وهاي اللي قلت لكم عليها تنفرش على القنفات، تصير مال قنفة مترتين ومال كرسيين وياها. مال التخم هاي تصير ب15، واسعارها زينة الحمد لله ومناسبة. حبايبي ان شاء الله تعجبكم هاي الجولة. وهاي نقشات كلش حلوة طبعا، واسعارها مكتوب عليها. تصير مثل هاي ام اللوحة طولانية ب15، واذا تصير قطعة بنص الغرفة تصير تقريبا ب25، واكو نوعيات اكبر ب30، واكو نوعيات ب45، اكو ب40. ها وعنده ان شاء الله عنده هو الولد ابو المحل عنده توصيل، اذا حابين تسألون يعني. وهذا الديوان لونه صحراوي اكو، وهاي انواع الزوالي والمفروشات، وهاي البطانيات الحلوة طبعا، حتى صورت لكم هاي بطانيات الطفل، وهاي اطفال النونو حديثين الولادة. اكو سعرها ب8، وهاي بالكرتونة سعرها ب9 وب10. وهاي المفارش مال عرسان اسمها سناب، حلوة بيها صورة بنات مسويات حركات هيجي، وهذا قلب، والوانها كلش حلوة وسعرها مناسب، سعرها ب17 حبايب قلبي. وهاي هاي البردات سعرها 45 و35 حبايب قلبي. هنا فتت الى محل حاجة الف، عجبني اصور لكم لان جايب شغلات جديدة، يعني حبيت هيجي مقتطفات اخذت منها، يعني مو كلش يعني هواية، يمكن كل فيديو مصورة من عنده 3 دقايق هيجي. حبيت اشارككم هذا الفيديو. وهاي الشغلات البنات تحبها، واني هم اخذت. ان شاء الله اشوفكم فيديو جاي، فيديو يعني اصوره وحده مال المشتريات. ان شاء الله تعجبكم هاي الشغلات حبايبي. اكو حاجة 1000 وحاجة 2000، وهذا الورد اكو من 1000 الى 4000. هاي ب1000. وهاي شغلات مال المطبخ. هاي القطاعة مال البيتزا بإيدي أخذتها، تصير هالشكل دائرية. شغلات أكو حلوة وبسيطة. أخذت شغلات أني محتاجتها وحبيت أصور لكم طريقي حبايب قلبي بنات. وردت أشوفكم شغلات الكريسماس اللي جايبها هو، يعني نشرات وشغلات. هاي دببة مال بابا نويل، هاي شغلات ساعات، هاي النفاضات الملونة هم جايب جدد شفتهن ذني. اي حاجة 1000. اكو شغلات حلوة مصعديها، يعني مصعديها 500، واكو شغلات لا ب1000، واكو شغلات بأقل. هاي حبايبي قريب قلت لكم هاي شغلات بنات قريب سوق الصدرية. هاي قلت لكم مقابل الشيخ هذا المحل، طبعا هذا قريب على دائرتي، وحبيت اشوف لكم هاي جولة احسن ما واحد يطلع، وقلت اخاف حظر بعدين يصير، خلي اصور جزء من عندها. جايبين شغلات حلوة والساعات، وهاي شغلات المكياجات البنوتات، وهاي مكياج وحمار ومغذي للبشرة وصبغ اظافر وحمار، حمار انواع اكو دهنية، وهاي مقشرات طبعا تفيد البشرة والجلد، مقشر انواع اكو بالصبار، انا عجبني اخذت من عنده بالصبار للشعر وبالصبار للبشرة، يفيد طبعا. عطور، واحتار طبعا شنو الاصورة وشنو ما اصوره. زين هاي انواع، هاي حلوة وتعجب البنات، واني اموت على هاي الشغلات. كل اسبوع اروح اذا اشوف شي جديد اسأل حبايب قلبي. ان شاء الله هاي جولتنا تعجبكم، واللي وصل لهنا لا ينسانا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، لان البنات اكيد يقدرون انه طبعا هاي حاجة 1000، اكيد يعني التصوير هم يتعب والانتاج يتعب، فيا ريت ولو بس زر الاعجاب حتى يرفع الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس حبايب قلبي. وهاي الشامبوات، وهاي المونكس والقاصر والمعطر الملابس، وهاي العطورات حبايبي. هاي كنت راجعة اني من الدائرة، يعني على السريع صورت، لان انا محتاجة شغلات من هذا المحل، اكو بغير محل ما موجودة. اخذت شغلات للبيت وهم شغلات على مود الكريسماس. هاي العطور اكو حاجة 1000، طبعا هي بالرفوف مخليها حاجة 1000، والفوقها اكو حاجة 2000، واكو معطرات ب3000. زين اكو شغلات هاي الشيخ زايد وهواي شغلات حلوة، وهاي مفارش وخاوليات. شغلات هنا عجبتني، حبيت اصورها واشوفها لكم، شغلات جديدة. هاي شغلات مال شمع همينة فيه، طبعا اخذت هم شمعات حلوة هسه اشوفكم اياها على مود الكريسماس. هاك شغلات حلوة تفيد وعجبتني. وان شاء الله همينة تعجبكم، وان شاء الله همينة اخذكم بعدين بغير جولات. واذا هاي انتو كتبولي بالتعليقات اذا حابين اغير المكان او ارجع شغلات ارجع اصورها لكم، عادي قريبة علي وبطريقي يعني. هاي صورتها حبايبي. وهنا رحت للسوبر ماركت، هنا اسواق مال يعني اسواق كبيرة، بس قدرت شوية اصور من عندها. هذا المعجون مال الثوم والطرشي وهاي شغلات طبعا صورت تفيد، واجبان، وهاي اللحوم بالدجاج وباللحم والتونة، وهواي شغلات طبعا وبيها عمر يعني مو قديمة. هذا المحل كبير وبيه اشكال عجبتني كلش كبير، فصورت قسم من عنده، وان شاء الله تعجبكم هاي جولتي. هاي طبعا كلها 1000، هاي البهارات، وهاي مسوين عروض على هاي المعكرونة والسباكيتي، وهذا طبعا زيت الزيتون انواع من 2000 وانت صاعد للعشرة لقيت، واكو نوعيات ب10 ونوعيات ب12، كلش نوعية زينة. وب5 اخذت واحد. وهذا التمن مشخاب، هذا العنبر، هذا نوعية زينة، على اساس اخذ بس ما اقدر اشيل، لازم واحد وياي. اخذت قسم وحليب وجباسة ونساتل، وهاي اللي طبيت على الاجبان، طبعا اجبان الكيري والكرافت والقشطة كل بالعسل، وهذا كريمة الخفق، وكل واحد عليه سعره طبعا. واكو شغلات مسوين عليها عروض. هذا جبن، هاي نوعية الجبن الموزاريلا والقشقون، هاي تفيد البيتزا، تفيد هاي شغلات حبايبي. وهاي شغلات اللحوم والمعجنات طبعا. واني ماشية صورت لكم قسم، هذا الدجاج والسادية والهمبرجر الدجاج، همبرجر اللحم، هواي شغلات طبعا عجبتني، بس اخذت الشغلات اللي اني يعني جاية عليها. هاي مسوين عروض على القاصر والمنظفات، وهاي الاكباد والشغلات، وهذا التايت، هاي جهة المنظفات والمونكس حبايب قلبي. طبعا هاي جولة سريعة، ان شاء الله غير مرة اروح اصورها جزء جزء. فاني فايتة اخذت شغلات يعني جبن موزاريلا محتاجة للبيت، ولحم مثروم ودجاج، هي شغلات اخذت. اكو شغلات معطر مال ملابس اخذت هاي جباسة، اخذت باكيت مال بسكت diet، وهاي الفرع مال قهوة قسم قاطع حبايب قلبي، وهاي الكابتشينو من الانواع، هذا البن، وهاي القهوة، هذا كله في قسم القهوة حبايب قلبي. وهنا حبيت احتفل براس السنة، طبعا صورته هذا لكم وحبيت اشوف لكم اياه. هذا احتفالنا البسيط على 2021، ان شاء الله سنة خير وبركة على الجميع يا رب العالمين، ان شاء الله تحقيق الاماني، ان شاء الله سنة خير يا رب العالمين، ان شاء الله اللي شفناه بذيك السنة ما نشوفه هاي السنة، ان شاء الله الشفاء العاجل لكل المرضى.